أخبار وقصص لا تصح. أولها قصة معروفة جدا وبنعلمها لأولادنا في المدارس وكل حاجة. اليهودي اللي كان عند النبي صلى الله عليه وسلم في مكة، وكان ساكن جار النبي صلى الله عليه وسلم، وكان كل يوم يصحى الصبح يحط القاذورات أمام بيت النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي كل يوم الصبح يعمل إيه؟ يقوم كانس ويقوم شايلها ويقوم رميها. ففي صباح النبي صلى الله عليه وسلم استيقظ ولم يجد هذه القاذورات، فسأل: فين أخونا اليهودي اللي بيحط القاذورات قدام البيت؟ قال له إنه مريض. فذهب وعاده النبي صلى الله عليه وسلم، عاده أيزارا وسأل عليه. فاليهودي استغرب: أنا باخذ القاذورات واحطها عندك كل يوم وأنا أمرض وتزورني؟ أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. والأولاد يفرحوا جدا، ويفرحوا لما يشيلوا الزبالة من عندي. هذا حسن، هذا شيء حسن، ولكن لا يصح نسب لا يصح إسناد هذا الحديث من النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه ليس به إسناد مطلقا. يعني ما نقولش ضعيف، ما نقولش ضعيف جدا، ما نقولش فيه علة، ما نقولش فيه حديثه نكارة، ده ما فيهوش إسناد أصلا. يعني واحد من نهار الصبح كده قام حاطط المتن ده ويلا هذا هو المتن وهذا هو القصة. لا، أولا هذا لا يصح. النبي صلى الله عليه وسلم أين كان يسجد؟ عند بني هاشم، شعب بني هاشم. طيب الشعب ده كان فيه يهود؟ لا، اليهود النبي صلى الله عليه وسلم قابلهم في المدينة. اليهود أهل الكتاب، أهل الكتاب النبي صلى الله عليه وسلم قابلهم في المدينة، فهذا لا يصح. النبي صلى الله عليه وسلم يحذر: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. ده مقعده محبوس في النار. اللي يتبوأ عن النبي صلى الله عليه وسلم ويتأول عن النبي صلى الله عليه وسلم كذبا، هذا مصيبته سوداء. يعني لعل الله سبحانه وتعالى أن يتوب علينا من هذه الأخطاء. دي أول نقطة. طيب، حاجة مهمة جدا، معظم الأئمة والخطباء أيضا يقولونها في خطبة الجمعة. والنبي صلى الله عليه وسلم حينما هاجر كيف استقبله أهل المدينة؟ طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. والشيخ مشاري إن شاء الله يطلع يقول عليها المنشودة: طلع البدر علينا، والناس بتحملها في الموبايلات. فحينما تكون الهجرة تسمع طلع البدر علينا. طيب، ثنيات الوداع دي شمال المدينة. طيب، النبي صلى الله عليه وسلم جاي منين؟ من مكة. فكيف يستقبله أهل المدينة بثنيات الوداع وهي الناحية الثانية؟ يعني المفروض يكون النبي جاي من الشام. هذه ذكرها الإمام الألباني في صحيحه في السلسلة الضعيفة، وقال: حديث ضعيف جدا، أي لا يصح روايته. وأن في متنه نكارة، بمعنى أنه خطأ. يعني هم يستقبلون أحد جاء من الجنوب اللي هي من مكة ورايح المدينة، وبعد كده بيستقبلونه هو من بلاد الشام. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، فهذا أيضا خطأ ولا يصح. طيب، أيضا من القصص المشهورة التي لا تصح حينما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعمه أبي طالب حينما جاء منافرا عن قريش، قال له: والله يا عمي لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الدين لا أتركه إلا أن يقضي الله. يعني الحديث كثير والحديث لا يصح. ذكره ابن المديني، علي بن المديني، وذكره أيضا ابن حبان والحاكم وابن عساكر وغيرهما، وقال: هذا إسناده ضعيف جدا ولا يصح. لا يصح نسبه النبي صلى الله عليه وسلم. وإن كان المعنى لا بأس به، إذا كان معنى الحديث لا بأس به، ولكن الأصل ليس في المعنى، إنما الأصل في إسناد الحديث، رجال الحديث الثقات، هذا هو الأصل فيه. فكما تعلمون، كما حدثتكم سابقا، نوح بن أبي مريم كان يضع ويكذب في القرآن. إن شاء الله ستكون الحلقة القادمة عن الصور التي كذب على النبي صلى الله عليه وسلم فيه. الرحمن عروس القرآن، وسورة ياسين قلب القرآن، ومن قرأ سورة الواقعة في ليلة لا يخشى الفاقة، ومن قرأ سورة الدخان في ليلة استغفر 70,000 ملك. نرى ما الصحيح في هذه الصور الذي ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم وفي فضلها، وما الضعيف والموضوع فيه. نوح بن أبي مريم هذا كان يضع الحادثة في القرآن: من قرأ آية كذا والرحمن كذا جعل الله سبحانه وتعالى له ظلا، وجعله في عرشه، وجعله في كذا.
فحينما واجهه أهل الحديث قال رأيت الناس قد انصرفوا إلى الحديث وإلى كذا ونسوا كتاب الله فأردت أن أحببهم في كتاب الله بالكذب عن النبي صلى الله عليه وسلم. ذكرني أن أحدهم كان يقتل من أجل يعني المال، فجاءته امرأة فقيرة وقالت له يا هذا إن الرجل هذا قد قتل زوجي فأريد القصاص، أنا عاوزك تقتله لي. فقال لها طيب أنا هاخذ 1000 دينار. قلت له كم يا ترى؟ إني فقيرة وحالي معتق. فرق قلب هذا القاتل وقال سأقتله لوجه الله. فهذا مثال من يكذب، وكذبه ووضعه للحديث غرضه حسن، إنما هو الأصل موضوع. ماشي، هذه أخرى. طيب، ما حدث لسراقة بن مالك حينما قال له النبي صلى الله عليه وسلم كيف بالك يا سراقة؟ كيف حالك وفي يديك؟ ما بك يا سراقة؟ ما بك وفي يديك سواري كسرى. هذه مشهورة جدا، حتى سمعت الشيخ طارق السودان ذكرها في سلسلة السيرة النبوية، ذكرها الكثير منه. في يديك سواري كسرى، هذه النقطة هذه لم ترد بسند صحيح، إنما التي وردت بسند حسن ما ذكره أبو بكر الصديق رضي الله عنه لسراقة ابن مالك وهو كبير بني مدلج. سراقة بن مالك كبير بني مدلج. ما رواه زهير أن أبو بكر رضي الله عنه حينما قال دعا النبي صلى الله عليه وسلم على سراقة بن مالك فغرست فرسه غرست الفرس رجليها في الرمل وألقي سراقة من على ظهر حصانه. فحينما علم سراقة ذلك وهو لم يقع من على فرس قط، ده أول مرة في حياته يقع من على فرس. طب الأرض صلبة، طب إزاي رجل الفرس تغرس؟ فقال ونظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر قال قد رأيت أنكما دعوتما الله علي فادعوا الله لي وأعاهدكما أني أرد عنكما. يعني خلاص ادعوا الله لي إنه هو يصرف عني ما بي وأنا أرد عنكم. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم فتحرك فرسه وأخذ يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم. كيف كان يرد عنه؟ كما جاء في السير لهشام وغيره، كان يذهب ويقول يعني إذا رأى أناسا وفرسانا آتيين ويذهبون يبحثون في طريق النبي صلى الله عليه وسلم وفي إثر النبي صلى الله عليه وسلم يرجع إليهم سراقة ويقول والله لقد بحثت في هذا وما في أحد منكم أحد مني بصرا ولا أركب مني جوادا، فاذهبوا وابحثوا في غيره. يعني أنا غطيت المنطقة دي، روح ابحثوا حتى ردهم الله عن النبي صلى الله عليه وسلم وأبدا. هذه واحدة. طيب، القصة المشهورة أيضا التي يتداولها الناس ذكرها ابن سعد في الطبقات وذكرها ابن الجوزي في مناقب عمر بن الخطاب أمير المؤمنين رضي الله عنه وصلى الله وسلم على نبيه، أن عمر بن الخطاب ذات يوم تسلق سورا ورأى ناسا يشربون الخمر، فحينما أراد أن يعاقبهم قالوا له إن كنا قد ارتكبنا خطأ فقد ارتكبت خطأين. قصة مشهورة، أولهما أنك لم تستأذن، والنبي الله سبحانه وتعالى يعني أوجب الاستئذان. ثانيهما الله سبحانه وتعالى يقول وأتوا البيوت من أبوابها وأنت أتيت البيت من ظهره فأقاموا الحجة على عمر. يعني هذا لم يرد ولم يذكر فيه أي إسناد كما ذكره ابن سعد في طبقاته. طيب، هذه شيء لعمر. طيب، هند بنت عتبة اللي هم كما يلقبونها الناس آكلة الأكباد، وأنها قد يعني بقرت بطن حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه وأخذت كبده ووضعتها على يعني درسها وأخذت تمضغ فيها والقتها من شدة مرارتها. هذا كله لم يحدث. لماذا؟ لأن راوي الحديث روى هذا الحديث مرسلا، روى هذه الحديث هذه القصة رواها مرسلة، بمعنى أن هو وقع الصحابي. يعني لما يجي التابعي يقول أن هند بنت عتبة ويروي عن غزوة أحد نقول له لا، أين الصحابي الذي تروي عنه؟ ولم يرويها عن صحابي، هو قال بها، فهذا حديث مرسل. كحديث سعيد بن المسيب رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم أبغض الحلال عند الله الطلاق. هذا أيضا حديث مرسل. والحديث المرسل قسم من أقسام الضعيف.
فهذه أيضا يعني شهرة. ويعني أحدهم يذم الشيعة هند بنت عتبة على ما فعلته لحمزة وكذا وكذا، ولكن هذا لا يصح. أيضا حديث النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم أعز الإسلام بأحد العمرين. لم ترد عن النبي صلى الله عليه وسلم بتلك الصيغة. كيف وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم؟ وردت عليه كما ذكرها الإمام الألباني في السلسلة الصحيحة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو ويقول: اللهم أعز الإسلام بأحب هذين الرجلين إليك، بأحب هذين الرجلين إليك. وكان يقصد عمر بن الخطاب وعمرو بن هشام وهو أبو جهل. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم يعني الله سبحانه وتعالى منعه بإسلام حمزة ابن عبد المطلب رضي الله عنه. تدرون كيف أسلم حمزة؟ هي قصة يعني نذكرها بسرعة. حمزة كان من عادته أن يذهب للقنص، وكان من عادته أن يصطاد الأسود. حمزة بن عبد المطلب كان يلقب بأبا عمارة، يعني فارس مغوار، يعني لا ينشق له غبار، كما قال عنه عمر بن الخطاب في مجلس به خالد بن الوليد وعمرو بن العاص وعكرمة بن أبي جهل، وهم كانوا يعني يتبارزون وكذا. حينما رأوا حمزة قال في عمر بن الخطاب وهذا قبل الإسلام: والله إنه لفارس لا ينشق له غبار. وحينما كان عمر بن الخطاب قادما النبي صلى الله عليه وسلم متوشحا سيفه وأخذ الغلمان يعني يريدون أن يخبروا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال حمزة: دعوه، فوالله إن أراد شرا لأقتلنه بسيفه، إلى حمزة بن عبد المطلب. فهو حينما ذهب إلى القنص جاء أبو جهل للنبي صلى الله عليه وسلم وهو ذاهب يصلي في حجر الكعبة، وسبه سبا شديدا، ولم يكلمه النبي صلى الله عليه وسلم ولم يرد عليه. فحينما عاد حمزة من القنص جاءت إحدى موالي بنو هاشم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لحمزة: جاء أبو الحكم، لا تقول أبو جهل مع أنها كانت مسلمة، ما جاء أبو الحكم، لو رأيت ما فعله بابن أخيك فقد سبه وآذاه سبا شديدا ولم يرد عليه محمدا. فقال حمزة: أو فعل ذلك؟ وهو بعدة القنصل، وذهب وركب إلى دار الندوة، ثم جاء إلى أبو جهل وضربه بحربة فشق رأسه وقال: أتسبه وأنا على دينه؟ أقول ما يقول. فجاء غلمان وعكرمة بن أبي جهل يريدون أن يمنعوا أبا عمارة، فقال لهم أبو جهل: دعوه، فإني والله قد سببت ابن أخيه سبا شديدا. وأسلم حمزة، ثم قال عتبة بن أبي ربيعة: والله ما كان محمد بمنعة وعزة قبل الآن حتى أسلم حمزة ابن عبد المطلب رضي الله عنه. طيب، هذه يعني لم ترد أن هند بنت عتبة أخذت وأكلت كبد حمزة رضي الله عنه. طيب، أيضا لم يرد حديث مشهور وبزعل الإخوة المصريين كثير: إذا فتحتم مصر فاتخذوا منها جنودا فإنهم خير جنود الأرض. وللأسف إنه الواحد هو في الجيش مركز تدريب، تعال يا شيخ محمود، لازم بيدوك ورقة كده ولازم هي تقرأ منها خطبة الجمعة، تاخذ مصر إنها خير جنود الأرض. أنا أعلم أن هذا حديث باطل، حديث لا يصح. من هذا الحديث؟ هو قال لا يصح أن ينسب للنبي صلى الله عليه وسلم، يعني للأسف. وحاطين كده يفطروا، يا أخي هذا لا يصح. إنما ما ورد في حديث أهل فضل أهل مصر كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث عند مسلم رواه أبو ذر الغفاري رضي الله عنه، قال: إنكم تفتحون مصر، بلد يسمى فيها القيراط، بيقولوا إيراط، فإذا فتحتموها فاستوصوا بأهلها خيرا، فإن فيهم دما ورحما، فإن فيهم ذمة ورحما. كذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم. فالنبي وصاكم بنا نحبكم في الله جميعا. طيب، أيضا لا يصح، لم يصح، وما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه حين كان جالسا مع أبي بكر وجاءه جبريل وقال، وهذه مشهورة، وقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا جبريل، يقول النبي صلى الله عليه وسلم في
في فضل أبي بكر إن الله يقرئك السلام ويقول لك إن الله قد راض عنك، فهل أنت راض عن الله؟ هل أنت راض عن الله يا أبي بكر؟ وهذا يعني الخطباء يعني يصيحون بهذا الحديث. وقال والله لا آمن مكر الله وإن كانت إحدى قدمي في الجنة. هذا المعنى الكلام هذا معنى لا بأس به. فأبو بكر الصديق له من الفضائل، وإنما هذه الواقعة وهذا الموقف هذا حديث ضعيف جدا ذكر في العلل المتناهية، وذكره ابن إسحاق وابن أبي حاتم وغيرهما. فهذه جملة وبعض المواقف من الأحاديث المشهورة التي لا تصح عن النبي صلى الله عليه وسلم. فالحذر الحذر. يعني إن شاء الله يعني سنكمل ما لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم من أحاديث مشهورة، ما ورد في الكتاب والسنة وفي الأثر وفي غيرهما. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.